عسلامة. اليوم حبيت نتخيل اليوم vu la demande de mes étudiants, mes chers étudiants en fait, de fiscalité. اليوم باش نخدم لكم التغيير هذايا pour la facturation automatique. كيفاش اني نعمل facturation automatique grâce à des produits et des clients qui se seront déjà stockés في base de données نتاعي. Donc كما قاعدين تراو عندي 3 feuilles. Je vais faire une facture. La facture هذايا باش تكون adressée au client et avec des références d'articles et les billets d'argent, les catégories, le prix unitaire, la quantité. On va calculer le total, etc. Je n'ai le but de la facture automatique. Le but de la facture automatique est que je vais la facture vierge. Je vais sorte à chaque fois un client زاد جديد في الباز دوني اللي نحب نعمل الفاكتور etc. Juste je tape هوني l'identifiant نتاعو ولا الكود نتاعو هوني directement يطلع لي الاسم نتاعو numéro de téléphone, le mail, l'adresse, etc. في l'espace d'adressage هوني. Aussi pour les références, le fait je m'excuse en fait هوني par exemple je tape juste الريفérence نتاعي هوني في les références يطلع لي directement les billets نتاع l'article هذاك الكاتيجوري البري unitaire والكونتيتي والتوتال نتاعها الكالكول sinon les formules اللي باش نخدموهم مع بعضنا. دونك باش نمشيو اول حاجه باش نشوف شنو عندنا كوم دوني. عندنا هوني الستوك نتاعنا بور لي برودوي لي ريفيرونس دو برودوي كلهم الكاتيجوري البري unitaire نتاعهم. اول حاجه بنبدل لي بري unitaire هوني بالفورما دو moniteur. باش نختار l'euro. Donc نمشي كليك droit من بعد ما نعمل sélectionner format de cellule. نمشي كليك droit format de cellule. Donc هوني باش نختار moniteur باش ناخد باللورو c'est-à-dire les symboles كلهم تاع لي موناي كلهم باش تلقاوهم هوني. دونك باش ناخد اني لورو وهوني le nombre de décimales après le virgule. هوني نحب 2 décimales après le virgule. نجم نكبر في النومبر دو ديسيمال ابري الفيرغول وني حاجتي سالمون بالدو. دونك باش نعمل له اونتري دونك ولاو عندي كلهم انوفو. دونك اول حاجه باش نسمي لا بلاج بور فيغ لا سيليكسيون. دونك عندي سيليكسيون اول حاجه اني علاش باغ اكزومبل ما ناخذهاش قد هو على خاطر علاش خاطر من بعد باش نحضر اني لي فورمول نتاعي في الفاكتور. دونك دي بريفيرونس اني ناخذ طاي اكبر في البلاج باش اشاك فوا نزيد دي برودوي جدد دونك ما نقعدش نعاود في لي فورميل نتاعي. دونك باش نعمل حطيكش 50 حطيكش 50 نقولو عندنا 50 انجسترمون باش نسمي لي بلاج هذايا كله نسميه ستوك اونطخي. من بعد سميتو هذا البلاج كامل توا ولا ستوك باش نتعدى لي كليون كالعاده جو فيكسي مع لي كود دي كليون وباش نحط باردون باش نسمي كالعاده لي كود كليون وباش ناخذ اكثر طاي في البلاج نتاعي. علاش باش كي نزيد اي كليون جديد ما نقعدش اني نعمل في موديفيكاسيون في الفورميل نتاعي. دونك باش نكبر هوني باش نحطهم بزوز على 50 نوصلوا هوني 50 سي بون. نمشي نسمي هذايا بلاج كليون اونتري سي بون. نسمي لي هذايا كليون الكل. تو باش نرجع نخدم في الفاكتور نتاعي. باش نبدا بالنيميرو دو كليون باش نحط باغ اكزومبل جي شوازي لو كود كليون نيميرو 1. اول ايتاب في الفاكتور نتاعي في الكليون هذا باش نمشي للسيلول هذايا باش جو لو نومي باش نعطيها اسم كود كليون. دونك نعمل سيليكسيوني عليها سيليكسيوني واش دوبل كليك ندخل في ليكريتور سيدير سيليكسيوني بعد نمشي لها ديريكتومون في البار دو فورميل من فوق باش نسميها كود كليون. ديما ما نحطش اسباس هوني نعمل كود كليون اونطري. توا باش نعمل الريشيرش نتاعي سا ديبون على شنو باش نلوج. اول حاجه في الكليون باش نلوج على النوم تاعو وبعد باش نلوج على البرينوم وبعد باش نلوج على الادريس وبعد على الميل وبعد على التليفون. الفونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال باش نستعملها اليوم نستعملو ديما الاندكس دو كولون. عندنا الكولون كود كليون الاندكس نتاعو 1 الكود كليون نيميرو النور هي 2 البرينوم هما 3 l'adresse c'est 4 et le mail c'est 5e colonne et 6e colonne c'est le téléphone. دونك هنا باش نحط هوني باش نعمل سيليكسيوني هذوما كلهم باش نمشي جوست هوني باش نفسر لكم جوست باش نفسروا احنا النومبر دو كولون باش من بعد ما نغوص. دونك اني هوني باش نلوج على النوم باش نحب نخرج نيميرو 1 اللي هو علي هوني نحب نخرجو الاندكس نيميرو 2. دونك باش نرجع للفاكتور نتاعي
نقول égal recherche verticale. أول حاجة لا valeur cherchée ديما باش نلوج بشنو باش نلوج باش نلوج بالفالور cherchée. هو اللي كود كليون جست نعمل جست سامبل كليك بعد بوان فيرغول. توا مانيش باش نقعد نحتاج في الطابل ماتريس هوني نحتاج اني نعاود نعمل سيليكسيوني للطابل. لازمك انت ديجا سميته قبل. احنا في الطابل كليون ديجا سميناه كليون. دوما ان نحط سي ال هكايا نلقاه ديجا الطابل كليون اللي سميته ايه. دوبل كليك بوان فيرغول. توا باش نحط النيميرو d'aindex كولون اللي قلنا احنا اللي هو النيميرو دو سي le numéro 2 si notre الحاجة اللي باش نلوج عليها وين موجودة الاندكس نتاعها اكزاكتومون في الفاي كليون. دونك باش نسكر باش نحط بوان فيرغول. توا il y a des conditions vrai ou faux. Le vrai, le fait votre tableau est trié. Et faux, le fait votre tableau est non trié. Donc باش نحط double clic على vrai ونسكر parenthèse entrée. On a A c'est Ali, 2 par exemple automatiquement c'est حي, troisièmement etc. ça dépend du client. Donc الخدمة اللي فهموها من هوني اللي احنا باش نحطو الكود جست باش نحتاجكم دي دوني باش نحتاجو اللي جست باش نعرف نيميرو كليون والريفيرونس ارتيكل سينو الكالكول الكل باش يمشي وحده. باش نكمل تاع فونكسيون في العادة نجم نقولو ايجال باش بن محمد باش ناخد نتاعو ريشيرش فيرتيكال. ريشيرش فيرتيكال الفالور شيرشي كالعادة نيميرو كليون وين باش نلوج ديما كالعادة كليون. توا باش ناخد l'index de colonne. La troisième colonne, c'est pour le prénom du client. Donc, troisième, pour la condition باش تكون تاعي vrai. نسكر parenthèse entrée. بن أحمد أمير هو الكليون numéro 3. باش نحط له هوني l'adresse نتاعو كالعادة إيجال. نمشي نشوف في الكليون l'adresse dans quel index. L'index de colonne adresse c'est la quatrième. Donc, نمشيو directement égal recherche verticale. نختارو l'index code client كالعادة point virgule table matrice le client et point virgule شنو باش نخدم numéro d'index numéro 3 pardon numéro 4 numéro 4 point virgule c'est vrai نسكر parenthèse نتاعو entrée rue Bejas-Fers. دونك شنو مازالي نحب نعرف الميل نتاعو الميل والتليفون. دونك نرجع كالعادة للفاكتور نقول له إيجال ريشيرش فيرتيكال. كالعادة نلوج بالكود كليون في الكليون في البلاج اللي عملنا سيليكسيوني ان كليون numéro d'index c'est 5 et point virgule le tableau est déjà trié. نسكر parenthèse نتاعي entrée. بن عمر أحمد سي لو ميل نتاعو. توا باش ناخد النيميرو تاع التليفون نتاعو. égal recherche verticale. recherche verticale كالعادة نلوج على الاندكس نتاعو point virgule نلوج في الكليون point virgule sixièmement c'est le numéro d'index نتاع التليفون point virgule c'est vrai. دونك النيميرو تاع التليفون هوني باش نحاول نهز في نعمل هذا باش نحيلو البوردور نمشي ديريكتومون باش نعمل البوردور هذا كامل باش ندخل فيها التليفون. دونك بوردور اكسترن pour avoir les dates pour chaque client. دونك هي الخدمة نتاع الكليون كملناها. الفات اني نحط A عليه أمل. الفات نحط نيميرو 2 يتبدلوا كلهم اوتوماتيكمون. دونك الفاكتور هذيا باش تكون باش تبعث للكليون هذايا والكليون هذايا لازمنا ناخذ دوني من عنده سلمون الكليون اللي هو ناخذ النيميرو دو كليون. باش نتعداو لي ريفيرونس. لي ريفيرونس كالعادة باش نمشي للستوك نتاعي. كالعادة ما وصلني هذايا في الستوك باش نشوف لي بيلي نتاع الكاتيجوري نتاع الارتيكل في كيل كولون في لا ديزيام كولون الكاتيجوري في التروازيام كولون اي البريوريتير في البريوريتير في التروازيام كولون. دونك شنو هي الخدمة باش نعملوها توا باش نمشي نرجعو للفاكتور نتاعنا on va créer des fonctions de recherche verticale. وين على شنو قاعد نلوج باش نتستي على هذايا السي دي اللي هو الريفيرونس ديما نخدمها على لين واحد.
نمشي نجيب الستوك. كل كولون باش نجيب لا دوزيام خاطر لي دوني موجودة في الدوزيام كولون. بعد عندنا كونديسيون فغي في ساك بارونتيزي اونتري ان اش معناه خاطر اني ديجا هوني ما عندي كائن نحط له ا في اللين ا. وين باش نحطهم باغ اكزومبل دي فاسون trier et on va voir le résultat directement. باش ما يخطفش تخرج لي فيد الدوني. دونك نحطهم سي هكايا بدا نخدم. لو فيت اني نعمل ديما واحدة بركة نهبط على الاخرين سا مارش طلعت لي سهل. دونك باش نعاود الريشيرش فيرتيكال. Recherche verticale pour une référence numéro 1. On va chercher dans le stock. اللي هو عملته اللي déjà décrit. Point virgule, on va chercher dans la troisième colonne. بعد عندنا point virgule, عندنا vrai. ساكت parenthèse, entrée كالعادة. خرجنا de quelle il appartient de quelle catégorie. هبط اللي données الكل, ça marche. Prioritaire كالعادة. Je ثبت juste quelle colonne. نرجع للستوك البريوريتير في الكاتيجوري. دونك نمشي للفاكتور كالعادة إيجال ريشيرش فيرتيكال. نلوج ديما على أول الريفيرونس ديال الارتيكل هذاكا بوان فيرغول وين نلوج على ستوك. دونك شوزي ستوك من بعد سي لا كاتيجوريم كولون بوان فيرغول الكونديسيون فري خاطر notre tableau est créé. دونك سكت سي هوني شفنا مش مطلعناش بالمونيتور. دونك كالعادة كليك دروات فورمات سيلول ونمشيو مونيتور نختار اورو دو ديسيمال ابخي الفيرغول اونتري. الكونتيتي دونك الترافاي باش يعملها من بعد وقت باش يعمل سيزي دو ترافو. عنده 3 سيزي باش يعمل سيزي دو نيميرو دو كليون خرجوا هذوما الكل. وعنده باش يعمل سيزي دو ريفيرونس باش يحط قداش خدا من برودوي. ستادير اني الارتيكل دو ريفيرونس نتاعو اللي البري نتاعو 235 اورو خديت باغ اكزومبل منه 5 كونتيتي والاخر خديت منه 4 كونتيتي والاخر خديت 10 والاخر خديت من عنده 8 والاخر خديت من عنده باغ اكزومبل 15 بيس 15 ارتيكل والاخر خديت من عنده 20 et le dernier خديت منه 8. دونك وين باش نعمل الكالكول نتاعي سي فورم دو فورمول ايغال ديما total pour chaque produit ديما هو البريوريتير فوا الكونتيتي انتري كالعادة باش نهبط حتى نتاكش لو توتال الكل. دونك توا شنو باش نخدم باش يقعد لي لي بري اور تاكس الكل سادير لو سوم توتال اور تاكس ايغالا اون فا يوتيليزي فونكسيون سوم دوبل كليك على السوم اللي هياخد البلاج نتاعي دو. دونك وين باش نعطيكم différence entre deux méthodes pour le son. Le fait إني نحب نعمل calculer le son كامل بلاج c'est-à-dire بلاج متواصل معناها كيما هذايا من هاش 10 حتى لهاش 16 نحط هاش 10 2 بوان هاش 16. Le fait إني par exemple je vais calculer هوني باش نعطيكم exemple مبغاش تفهموا somme نتاع par exemple نحب l'unani par exemple l'article référence l'article نتاع 1 و 3 و 5 لازم يتحط clic point virgule clic sur 3 point virgule et clic sur par exemple 7 وسكر البارونتيز نتاعي اونتري. هذايا لا ديفيرونس بيناتهم وقت اللي باش نعمل توتال نتاع صوم واحد نتاع صوم كامل ووقت باش نعمل توتال نتاع بلاج كامل باردون وقت باش نعمل توتال نتاع وقت باش نعمل توتال بوغ دي سيلول اللي ماهمش بحر بعضهم. دونك باش نعمل نحط الصوم باش نحط السيلول هذاك اونتري فوالا. توا باش نحسب التي في ا هذايا 19.60% دونك كالعادة إيجالة هذا فوا 19.60% entrée. C'est bon. Ou TTC égale la hors taxe plus le TVA. Entrée. Donc, هكا كملنا الدنيا. كاين اللي نعمل فيدي les articles هذوما الكلهم سوبريمي كيما قاعدين تراو قاعدين فيد على الاخر قاعدين يقعدوا فيد تقعدي جوست كونتيتي خاطر عملت لها سيزي مانيوالمون. دونك هوني في الريفيرونس ارتيكل لو فيت اني جو تاب هوني 10 باغ اكزومبل
راهو كيفاش قاعد الفاكتور قاعدة تعمر كلمة الفات اني هوني نبدل نقول راهو il achète 10 articles 10 articles donc directement باش يحسب لي التوتال نتاعهم هوني par exemple نحط le numéro 11 numéro 5 numéro 6 numéro 12 et numéro 3 et numéro l'article numéro 7 كيما قاعدين تراو كالكول كل التوتال اغ تاكس تحسب التبيع اكسترا الفات اني نبدل هذيا نحطها 5 كل شيء باش يتبدل دو فاسون اوتوماتيك الكليون كيف العادة نحط باغ اكزومبل 5 ديراكتومون باش يعطيني الدوني والكالكول اكسترا دو فاسون اوتوماتيك دونك ان شاء الله يكون التوتوريال هذايا عجبكم وان شاء الله تقعدوا ديما تحطوا لي البروبوزيسيون تاعكم وما تنساوش تعملوا لي سبسكرايب في الشانل يوتيوب بتاعي وان شاء الله à la prochaine à très bientôt سلامة